رياضة جماعية تستوجب القوة البدنية واللياقة العالية. كي تلعب رugby tu t'amuses، تفيدي كاع واش عندك، تريح، تدخل للدار فرحان. راني هنا. شوف، باش تكون rugbyman لازم تكون عندك شوية la culture تاع ريغبي. في la culture تاع ريغبي لازم تكون guerrier. إنها رياضة الريغبي العالمية التي ما زالت تبحث عن مكانتها في الجزائر. في الجزائر ما كاش rugby، pour nous ما كاش. انا ريغبي نسمع الناس يقولوا ريغبي، بصح عمري ما شفت rugby. Généralement les Algériens تاعنا يخلط بين ال rugby و football américain. Football américain حاجة وريغبي حاجه. حنا رانا نسيو نخدموا باش نمدوا les joueurs l'équipe nationale. On vient de faire l'équipe nationale féminine, qui est extraordinaire. مع الاول تجيهم انت طفله ديري rugby. Le rêve تاع كل واحد un rugbyman c'est de porter les couleurs تاع l'équipe nationale تاعو. Yes، وكان ما نقدرش نكون joueur تاع ريغبي، نكون joueur تاع rugby. ريبورتاج عن رياضة الريغبي يأتيكم قريبا على تلفزيون النهار.